سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني. نتمنى انكم تكونوا في صحه جيده وفي احسن الاحوال. اليوم جيتكم فيديو جديد كيف ما وعدتكم. غادي نبقى نلوح لكم ديما الجديد ديال المحل ديالنا، وديما نبقى نلوح لكم السلعه اللي كتجي جديده. اليوم غادي نحاول نوريكم السلعه اللي اخر ما كاين دابا في المحل ديالنا ان شاء الله. المهم البنات، دابا غادي نبدا لكم بالعود، حيت العود هو اللي ولا مطلوب دابا بزاف ولا كيتستعمل بزاف، ولا الكليان كيسولونا عليه بزاف. حنا جبناه لكم وجبناه بكاليتي ممتازه كيف معودين الكليان ديالنا، كنجيبوا لهم لي كاليتي اللي كتكون مزيانه. هذا العود جبناه بكاليتي مزيانه. دابا غادي نبدا لكم بهاد لي بلا هادو ديال البيتزا، فيه 3 ديال القياسات والكاليتي ديالو كيف ما كتشوفوا معايا. ها هي راه مزيانه وصحيح، وواخا تغسليه بالماء راه ما يطرى والو، ماشي بحال داك العود اللي غير كتقيسيه بالماء كيولي كيتفرتش. وبالنسبه لهادو كيف ما ممكن يتستعملوا البيتزا، ممكن انهم يتستعملوا دي بلاط حتى فيهم دي تاكوس، شاورما، طبيصلات هكا فيهم الزيتون وداكشي المقبلات. ها هما فيه 3 ديال القياسات: الصغير، المويان والكبير ديالو. ويمكن لك حتى انك تعلقيهم، كيجيو بكاليتي ممتازه. دابا غادي ندوزو للموديل الثاني. بالنسبه لهادو كيجيو شويه طوال هكا، وكاينه فيهم المربعه. بالنسبه للمربعه فيها قياس واحد، وبالنسبه لهاد الطوال فيه جوج ديال القياسات، فيه هاد الكبيره هادي والصغيره. بالنسبه لهادو يمكن لك تستعمليهم لاي حاجه دي بتي بان، المسمن، اي حاجه كتحطي. المهم كاع داكشي اللي كيتعلق بالفطور ولا البشي ديجوني يمكن لك تستعمليهم ليه. وحتى هما كيتستعملوا لي بلا، لي شاورما وداكشي. راه هما اللي ولينا كنشوفوه دابا في لي ريستو الكبار، ولاو الناس كياخذوهم. وهادو راه نفس الكاليتي ديال الاولى، حتى هما كاليتي ممتازه. دابا غادي ندوز لكم الموديل الثالث. بالنسبه لهذا فيه قياس واحد، هذا كيتستعمل بحال بلاطو ولا كيتستعمل حتى هو بلا. هذا يمكن لك تحطي فيه الفرomاج الا كنتي كتحطي هكا الفرomاج، ولا تحطي فيه فطور ديال ان بيرسون اللي زيد عليه هكا التاويل. تحطي كل واحد بلا ديالو، كديري فيه كويس ديال القهوه ديالك، وهنا كديري بتي بان ديالك، وهنا كديري الزيتون، ولا كتستعملي شي حاجه اخرى. هو هذا حتى هو راه بكاليتي ممتازه. وهذا يمكن لك تحطي فيه حتى لي كرواسون ديالك، الفرomاج كيف قلت لكم، الحلوى. المهم حنا كنجيبوا لكم السلعه وما نعرفوش احسن منكم، نتوما الكليانات كتعرفوا كيفاش تستعملوهم. بالنسبه للموديل اللي وريتكم قبل من هذا، ها هو كيفاش غادي تستعملوه. نحاول نوريكم التصويره كيفاش كيجيو في الحطه. هذا هو اللي وريتكم دابا، وهادو كيجيو زوينين في الحطه ديالهم. وحتى انا نعطيكم فكره اللي كيبغيو يديروا البيكنيك، راه يمكن لكم تخرجوا معكم كوم دي بلا، يعني اللي ما غادي تهرسوا، ما غادي طرا ليهم والو. بالنسبه لهادو، هذا بلاطويات يمكن لك تسربي فيه اتاي، ولا ديري فيه القهوه ديالك، ولا يمكن له تستعمل حتى هو كومبلا، تحطي فيه الحلوى، تحطي فيه اللي بغيتي. بالنسبه لهذا فيه جوج ديال لي طاي، فيه الصغير وفيه الكبير ديالو، وهذا كومبلاطو كيجي حسن. هذا الموديل حاولت نستعمل لكم فيه شي حاجه، حاولت نحط لكم كيفاش يمكن لكم تستعملوه. انا حطيت لكم بريق بلي طاس ولي سوطاس ديالو باش تشوفوا كيفاش كيجي في الحطه. بالنسبه لهذا اللي استعملت هنا راه الكبير، وبالنسبه لهنا راه حتى الصغير حتى هو يمكن لك تستعمليه. يمكن لك ديري هذا كانك كتسربي فيه القهوه، وهذا تستعمليه الحلوى لي بتي بان وداكشي، كتحطيهم بجوج كيجيو راقيين كيف ما كتشوفوا معايا. وبالنسبه لهذا الانصومبل راه تنبيعوه حتى هو، راه متوفر في المحل. منين غنسالي غنحاول ندير لكم دويره في البلاصه فين كاين هادشي. غادي ندوز لكم هاد لي بلاطو هادو بحال دي بلاطو وهما فراقات. يمكن لك تستعمليهم تحطي فيهم بزاف د الحوايج في بلاطو واحد، بلا ما كل حاجه تخلط لك مع حاجه. بحال يمكن لنا نستعملوا الفواكه الجافه، كيف حنا ديما عزيز علينا الضياف ملي كيجيو كنحط لهم الفواكه الجافه، وملي كنبغيو نردهم بلاصتهم كنلقاو صعوبه ان نردوهم. هنا يمكن لك تستعملي اللوز، الكركال، البيستاج، الاكاجو، كتحطي كل حاجه بوحديتها. كما انك يمكن لك تحطي فرomاج، زيتون، الجبن، بتي بان، ولا يمكن لك تحطي هنا الديسير، العنب، فاكهه جافه، تحطي هنا شحال من حاجه. بالنسبه للناس اللي كيبغيو يفطروا هنا مطيشه، الخس، الخيار، يعني كتعزليه هنا. وبالنسبه لهذا فيه 3 ديال القياسات، فيه الصغير والمويان والكبير. هادو كيجيو زوينين حتى هما، وهادو راه نفس الكاليتي ديال الاولين.
غنحاول نوريكم واحد التصويره واخا بانها ديال الدايرين ديالهم. ها كيفاش كيجيو، يمكن لك تحطي فيها المقبلات تفرقيهم، تحطي كل حاجه بلا ما حاجه تخربق ليك. ويمكن لك تحطي حتى هنا واحد طاس ديال القهوه، وهنا بتي بان، هنا فرomاج، هنا الزيتون، يعني كتعزلي بلا ما يترول لك داكشي. عندك بلاطو طبسيل يمكن لك تستعمليه بزاف ديال الحوايج في حاجه واحده. اليوم تهليت فيكم بلي زارتيكل، حاولت نوريكم كاع لي زارتيكل اللي جداد في المحل. كيف ما قلت لكم عاد غادي نوريكم لي زارتيكل اللي كانوا ديجا في المحل. انا حاولت نوريكم غير الجديد وبكاليتي ممتازه. دابا غادي نوريكم هذا الارتيكل هذا اللي الصراحه ولا كيتمشى بزاف. بالنسبه لهذا هادو بلاستيك، يعني ما تخافوا لا غيتهرسوا لا والو، هادو بلاستيك ديالهم مزيان وكيتغطاو وعندهم السيبوره ديالهم. بالنسبه لهادو كتحطي فيهم حتى هما داكشي اللي كتحتاجي الفطور، فرomاج، الزيتون، عسل، الزبده. وبالنسبه حنا ديما كنلقاو مشكل بان هادوك ما كنلقاوش باش اننا نغطيوهم، ندخلهم الثلاجه وداكشي. هادو الزيت يمكن لك تغطيه دابا، هو والعسل، الزبده والفرomاج ديالك، وتخشيهم في الثلاجه، تستعمليهم تخشيهم في الثلاجه، تحطيهم في الطابله هكا، تحيدي لهم هادو تحطيهم في الطابله. ويمكن كما يمكن ليك انك هاد البلاطو هذا حتى هو تسربي فيه بوحدو دي بتي بان، تسربي فيه شي حاجه. ها هو حتى هو بكاليتي مزيانه. هذا راه العود كيف ما كتشوفوا، هذا حتى هو زوين. ديما كنلقاو مشكل باننا نغطيو الزيت، نغطيو خاصنا ديما نرجعوا القرعه ولا داك العسل نرجعوه، والغدلين نعاودو نجبدوه. دابا لقينا الحل، هادو ديريهم في الثلاجه تحطيهم الضياف. وبالنسبه للموديل الثاني هو هذا ديال الكيك ولا البتي بان، هذا حتى هو عود. وهذه راه بلاستيك، ما تخافوش منها بلا تهرس، هذه راه بلاستيك. بالنسبه لهذا يمكن لك تحطي فيه هكا دي بتي بان ديالك مسمن، كيك اللي بغيتي اللي كتستعملي. ويمكن لك تغطيه تتعاودي، كنعرفوا حنا كنبغيو نغطيو الحاجه نفطروا بها ونعاودوا نديروا بها لو بيتي ديجوني وداكشي. كما اما يمكن لك تغطيها وتخشيها في الثلاجه باش ما تلقش داكشي الريحه ديال الماكله فيها. ويمكن لك تحطها هكا في الطابله، الماكله ديالك مغطيه بما تجمعتو على الطابله وداكشي. دابا غادي نوريكم اخر ارتيكل في هذا الفيديو هذا ان شاء الله. هو هذا اللي كيجيو فيه 3 ديال لي بواط هكا، كيكونوا في لوينات مختلفين، 3 ديال لي كولور. كيجي السيبوره ديالو عود والغطا ديالو عود. بالنسبه لهذا بلاستيك مزيان قاصح، الكاليتي ديالو ممتازه. وبالنسبه من هنا شوفوا الحله ديالو كي دايره، يعني كيتسد مزيان. هنا عنده واحد الجليده ديال السيليكون، يعني اللي ما غتخليش ان داكشي اللي غديري فيه انه غادي يتنفس. وبالنسبه للاستعمال ديالو يمكن لك تستعملي السكر، اتاي، قهوه، سنيده والقطنيات وداكشي. يمكن لك اي حاجه تستعملي داكشي اللي كتبغي قريب ليك، بحال كاين اللي كيدي كيستعملوا الطحين، السميده، داكشي اللي كيبغي كيحتاجو يوميا، يعني داكشي اللي كتحتاج يوميا وكتبغي يبقى قريب ليك، كتحطي هادو حدا كديري فيهم داكشي وما كتخافيش منهم لانهم يبردوا لانهم يخسروا لك الحاجه. و ميم طون كيعطيو واحد ديكور زوين فوق لابابو ديالك. دابا كيف وعدتكم غنحاول ندير لكم دويره في هاد البلاصه اللي مخصصينها العود. كيف ما كتشوفوا معايا نحاول نوريكم غير لي زارتيكل عن بعد. انا دابا حاولت نوريكم غير جزء منها اللي هو هذا هو الجديد اللي كاين دابا، هو اللي وريته لكم. وان شاء الله الفيديو الجاي غادي نحاول نهضر لكم على شحال من ارتيكل كاين هنا حتى هو جديد. غادي نحاول نوري لكم عن بعد ونحاول نوريكم بياسه بياسه. هنا هذا هو الارتيكل اللي وريتكم قبيله، كيجي البريق بلي طاس ديالو ولي سوطاس ديال العود. وكاينين بلاطويات اخرين، كاين دي زارتيكل اخرين، هذا جديد. كاين شحال من حاجه غادي نوريها لكم. تابوناو في لاشين وديروا لايك وتبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم باش تحفزوني ندير لكم دي فيديو جداد على الجديد ديال المحل ديالنا. نحاول لارتيكل اللي جا نوريه لكم. وان شاء الله الى وصلت القناه ديالنا ل 2000 ابوني ان شاء الله غادي يكون واحد الكيف واي اللي كبير ان شاء الله، غادي نحاول نربح فيه شحال من واحد. الفيديو الجاي